اكو بنيه فتحوا لها مشروع خيري بالفضليه بين الناصريه وبين سوق الشيوخ. وهذا المشروع لازم نشارك فيه انا وعلاوي. علاوي. لا، لازم نروح نسوي لها اعلان. مشينا. ولازم نطور مشروعها ونجيب لها مشينا. غرام. ولازم بس ولازم مشينا. وتستاهل. يا اخي يلا مشينا. لان هي سوي لها المشروع ب هاي 3 ملايين. امشي. وتستاهل، لازم نروح يا لها. اخي امشي امشي. امشونا للفضليه. وصلنا لهذا المشروع اللي هو غصن الورد للهدايا والورد يا ورد. يا ورد، وهذا المشروع صاير بالفضليه بشارع المستشفى، قرب او مجاور مجمع ابو زينب النشايه والكهربائيه بصفة كلش. يلا. يلا علاوي خلينا ننزل غراضنا. لجوا لجوا. فالنتاينتك يا عيني. من غير الورد والهدايا صارت عندهم فساتين وصايات، ومو ما تشترون من عندهم. ما اوصيكم بعد، هنا تشترون كل شيء موجود هنا يمهم. اهل الناصريه، اهل الفضليه، اهل سوق الشيوخ، اهل العراق كله. هذا غصن الورد صار يمكم، شو نريد من عندكم؟ تشترون من عندهم، مو ما تشترون، ترانا علاوي ونزعل. سمعتوا؟ هذا قسم الورد. ها لا هذا شنو هذا؟ هاي نور، هذا ورد طبيعي، هذا ورد صناعي، مو هذا، هذا ورد شوي وخر. هذا ورد صناعي، وهذا cosmetic. هدايا وعطور.